ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة Le Coin de Fati، ركن فاتي. اليوم جيتكم بوصفة جديدة هي les croissants. كاع نحبوهم وكاع نحبو نديروهم، je préfère نديروهم في الدار خير نشروهم. المهم عندنا المقادير التالية: عندنا كاس، هاوليك même pas كاس، نقصي هكذا شوية او نص، تمنحي صبعك كاع فيه ويكون شوية tiède ماشي سخون. عندنا 50 غرام تاع الزيت، الحليب تاع بودره، عندنا زوج مغارف كبار، وعندنا 60 غرام تاع السكر ولا 50، اللي ما يحبهاش حلوة بزاف يدير 50 غرام. عندنا مغرفه صغيرة تاع ملح، واحد 5 غرامات هكذاك، ومغرفه تاع la vanille، وزيدي 15 غرام تاع خميره تاع الخبز. وبالنسبة للفارينه عندنا 500 غرام فرينه اي مغربله، راني حنديرها في ال pétrin نعجنها، ونحكمو نص كمية تاع صالحه، اي ماركة اللي حبيتوها تاع التوريق، زبدة التوريق. عندي نص الكمية يعني 250 غرام. ودوك نبداو ان شاء الله في طريقه التحضير. Donc نبداو، هاوليك الكاس تاع الماء، بسم الله، نديرو لداخل. عندي الزيت، بودرة الحليب، تقدروا ديروا ب les mesures كيما بودرة الحليب زوج مغارف كبار، واحد 50 غرام. نزيدو الخميرة، وفي les côtés نديرو الملح، هاي الملح والفانيليا، مغرفة صغيرة ومغرفة صغيرة. دوك نبداو نعجنوها، بصح ما نعجنوهاش بزاف باش ما العجينة ما تعلقش. نبداو بسم الله. واللي ما عندوش الحليب تاع البودره يدير الحليب كما نقولوا في بلاصة الماء، يدير كاس حليب. Bon خياتي، نسيت واش نقول لكم، حبوبه الدجاج ديروها داخل باش نطم لكم العجينة. انا جاتني مليحة في ال consistance، واللي جاتو جارية يزيد لها نص مغرفه حتى المغرفه تاع ماكله تاع الفرينة. كيما انا جاتني هايلة، ها لاباس بها. دوك طميتها، هاي la pâte تاعي هايلة. نديروها في film plastique ما قلت لكم. نخليها تريح في frigidaire au moins une heure، كان يخليها تبات، انا بصح ساعة تكفينا ان شاء الله، ساعة حتى زوج سوايع فريجيدار نديروها، بعد نوليو. دوك نبداو نحكمو هذيك 250 غرام تاعنا تاع الزبدة margarine feuilletée، نرابيوها، نديرو sachet باش تجينا ساهله كي نديرو la pâte عليها. بعد ما ريحت العجينة تاع les croissants، بسم الله، دوك نبدا نحل فيها باش ندير الزبدة في الوسط. ها هي la pâte هايلة، نديرو لها شوية فرينه هكا باش ما تلصقناش. نبداو نحلو فيها، نديروها مدورة على شكل دائري. العجينة شوية راهي باردة puisque كانت في فريجيدار، دوك تنطلق. بعد ما حليتها نديرو الزبدة اللي رابيتها، هذه ماشي زبدة، مارغرين تاع ال feuilletage، وهذه اللي عنده الزبدة هي خير bien sûr، يجي بنه تاع الكرواسون. الله الله. نغطوها هكذا، نديروها une enveloppe هكذا، نغلقوها مليح. دوك نبداو نديرو لها هكذا باش تمشي معانا كاع ديك la margarine في début، ومن بعد نبداو نحلو بالعقل، تشوف شوية نص هكذا، l'autre côté هكذا باش تمشي لنا كاع الزبدة. نزيدو نحكموها هكذا باش نسقموها، نديرو شوية مع الفرينة ماشي بزاف. هادي نديرو لها 3 tours برك. كرواسون اصلا دائما يجي 3 tours، jamais نزيدو له plus que ça. نحردها شوية les côtés منا. دوك نديرو premier tour plutôt، نجبدو كاع مليح في les côtés منا، نسويوهم هكذا، نقلبو. هذا premier tour. دوك نزيدو نديرو deuxième tour، نديرو شوية فرينه. دا دائما نروحو الفتحة التحتانيه، وهنا هاد الجهة دائما نبداو بسم الله ونبداو. هذا deuxième tour، نكملو deuxième tour كيما درنا في premier tour. نحلوها نجبدوها هكذا ونلقاوها خشينه، نسويوها باش تجو كاع كيف كيف. هذا هو troisième tour et le dernier. هكذا دوك bon دائما هاد la partie تجي منا اللي محلولة. دوك حنا نقطعوها en deux باش نشوفو ال feuilletage تاعها. بسم الله. ها هاو ال feuilletage. دوك باش نحلوها نرشو شوية ماشي حاجة تاع فرينه، حنا ما نسحقوش ديك الفرينة بلا فايده. بسم الله. دوك نحلوها carré. Voilà. دوك بعد ما حليناها هكذا السمك تاعها يولي السمك هذا هو. دوك نسقمو les côtés نحوهم، لازم نحو هاد les côtés، jamais نخسروهم، نعاودو نرجعوهم هكذا. شو تقلبوهم هكذا في الاول، تسبطوا عليهم و même temps شو تجبدوه باش ما يجوكمش خشان. وهذا زيدو سيو تجبدوه. دوك نزيدو نديرو نشكلو les petits pains، اللي يحب les petits pains نديرو حبيبات برك. عندي شوكولا هنا نقطعهم على هذا الشكل ونبدا. نحطها في السنيوه، نزيد la deuxième. من بعد ندير لهم، درت حبه jaune d'œuf، درت لها شوية la vanille، اللي يحب يزيد شوية حليب يزيد، انا ما درتش. دوكا هكذا حتى ندخلهم كاع. ندير كاسرونه تغلي، كي تغلي مليح نديرها داخل الكوشة باش تعطينا، parce que les croissants يحبوا l'humidité. ديروا كاسرونه تغلي تاع الماء، حطوها لتحتها كاع، après ديروا les croissants تاعك داخل الفرن طافي bien sûr، خلوهم حتى يخمروا très bien، ومن بعد نشعلو كوشة ونبداو نطيبو فيهم ان شاء الله. بعد ما خمروا la deuxième fois ندهنوهم، نعاودو la deuxième fois نعاودوهم ندهنوهم هكا بالبيض غير délicatement باش ما نحبطوش ديك الخميره، parce que خلاص مخمروا وكاع. دوك نديرهم في ال four يطيبوا à 180 degrés pendant عندك واحد 20 minutes ولا même pas، donc ça dépend. كي تشوفوهم حمار ولا dorés شابين نحوهم. وهذيك la vapeur اللي درناها هي اللي ساعدت هاد les croissants باش يخمروا، parce que هما يحبوا بزاف l'humidité. زعما باش تعرفوا بلي كان تخلوهم برا هكذاك يبطاو باش يخمروا لكم شويه. هاي دوك نديرهم في ال four ونعاود نولي لكم في صحن التقديم. المهم هكذا خياتي راني كملت les croissants ديالنا، درت شوية les petits pains كيما كنتو تشوفوا فيهم، جاو ما شاء الله، الله جاو ما شاء الله. نتمنى تجربوهم. نحلكم حبيبه، بسم الله. ها شوف والله جاو ما شاء الله، feuilletage جد قرمش شغله كي عند boulanger، الريحة ما نقول لكمش، الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله j'espère عجبتكم la vidéo هذه، وتستناوني في la vidéo الجاي ان شاء الله، وجربوها ما تنساوش ديروا لي abonner وقولوا لي واش رايكم في هاد الكرواسون تاع اليوم ان شاء الله. هيا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.